وعيطت، والنهارده وعيطت، ويمكن عينيا مقورمه لان الفيلم خد قلبي. الفيلم خد قلبي. بشكر الاستاذ باسم، بشكر كل العاملين في الفيلم، وورا كل ممثل ادى دوره حلو في مخرج متمكن موهوب. الاستاذ نوريد العظيم حبيبي، ربنا يخليك يا رب. انا بتعلم من ادائك، انا بتعلم من كل مشهد عملته، كل شوط، كل بصه بصيتها. يعني انا استمتعت جدا، مش عايزه اطول عليكم. كل زمايلي قالوا احلى كلام وانا معاهم. الحقيقه الف مبروك، وسوريا فعلا وحشتنا، وعايزين نشوف الافلام دي دايما، وربنا يجمعنا بالخير باذن الله. شكرا.